السلام عليكم شباب، شلونكم، شخباركم؟ رجعنا وياكم بتحدي جديد من قناة عبد الله وسوسه. شنو هذا التحدي؟ هذا التحدي هنا موجودة 10 اشياء وهنا 10 اشياء. ولا كمل ها؟ نفس الشيء، انه حاجتين. شنو هو التحدي؟ التحدي انه كل اي شخص احنا الموجودين، اي شخص يخلو اذا طلع الصحيح يكمل. غلط، هذا غلط. لا ادري غلط. تمام؟ حلو، وصلتكم شباب؟ وصلت. yes. هنا عندنا الولد راح يخربطهن واحنا نصير على صفحة. حبيبي انت على راسي. اهلا وسهلا. ونبلش بالتحدي. تعال. غلط. نزلي نزلي يوصل والله. يا الله. ايش مصطفى؟ لا لا تعال تعال، لا تروح هناك، تعال تعال، لا تروح هناك. تعال. بسرعة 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 بسرعة. غلط. يلا عبد الله. يا الله. غلط. لا حد يروح من هناك، دير بالكم. على راسي. غلط. رجاء رجاء رجع رجع رجع. لا صحيح، شلون صحيح؟ صحيح. يلا ارجع ارجع. صحيح وين؟ ثاني واحد. غلط. هو السوس ولا رجع السوس، رجع السوس. يلا. بس على راسي. يلي يلي يلي. يلا يلا. بسرعة بسرعة، وقفت هنا. نجي راح يجي ورا، كنا ورا. غلط. مع الاسف والله مع الاسف. هذا تعال منا، تعال منا، تعال منا. صحيح. صحيح. حلو ابو يوسف، حلو ابو يوسف. كمل كمل. يلا كمل. عبو تشبس. هذا تشبس. غلط. يلا يا الله. صديقك على الساتر كلش. صحيح. غلط. زين. يلا. والله انا اقول لك. يلا يا عفو. خلاص. حلو؟ غلط. على راسي. يلا. اقول لكم يا سيدي. صحيح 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 صحيح. لا لا توقع علي، بغش شيك. كيفك؟ لا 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 كيفك؟ عبد الله لا. صحيح. كمل كمل كمل. هذا الاخير. هاي سهلة. من وراك انت، شوف من وراك. سوسو. لا انت باوع، ما يعني يكون غلط. غلط غلط. رجع رجع. انا زين. لا لا لا. تشبس هنا. صحيح. الزبالة هنا. صحيح والله صحيح. كملي. صح. بس انا اعرف ناس وايد وايد. لا حد واعي عليك. هاي الطريقة. لا غلط. غلط. واحد. اكو ثلاث اشياء بعد. واحد. نجم. اي عافية. اي نجم. والله ثلاث اشياء هنا. اي على راحتك نجم. ثلاث اشياء. نهائي كاس العالم. طلع طلع. صح. لا. بقى اثنين. اثنين. حد باوع. كمل كمل. لا لا لا. واحد. لا لا رجع رجع. لا. رجع منك، رجع منك احسن لك. غلط. ارجع. غلط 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 غلط. لا غشيتك غلط. هنا صحيح؟ اي والله صحيح. لا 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 لا. ليش تطلع؟ لا.